عليكم. في هذه الحصه غادي نشوفوا لا باريتي ديال فونكسيون. نخدموا هذا ليكزيرسيس، هذا هو المنتج ديالو. قبل ما غندوزو نجاوبوا على شاك كيسيون غنديرو ان بتي رابيل على شنو هي لا باريتي. ملي تيقول لك ايتودي لا باريتي ديال فونكسيون يعني درس الزوجيه ديال الداله، هو كيبغيك تشوفها واش هاد لا فونكسيون واش راها بير ولا امبير. اون فونكسيون بير هي زوجيه، فونكسيون امبير هي فرديه. اذا لا بروميير كونديسيون عندهم بحال اللي هي pour tout x appartient des deux f il doit que moins x حتى هو خاصو يكون appartient des deux f. يعني كيف ما اختاريتي واحد العدد من مجموعه تعريف، خاص لوبوزي ديالو المقابل ديالو اللي هو moins x حتى هو خاصو يكون كينتمي des deux f. بعباره اخرى هاد لا كونديسيون ممكن نفهمها بطريقه اخرى اللي هي هذاك دو دو اف اللي غتلقى خاص يكون زيرو هو لو سونتر ديالو. بحالاش؟ بحال ار. كتلاحظ بان ار لو سونتر ديال هاد الانترفال هو زيرو. باغ اكزومبل الانترفال موان 2 اي 2 موان 2 2 الانترفال لو سونتر ديالو هو زيرو. باغ اكزومبل ان انترفال اللي ما كيحققش هاد الشرط بحال الانترفال 0 بلس لانفيني. 0 بلس لانفيني كنلاحظ بان هاد الانترفال الوسط ديالو لو سونتر ماشي هو زيرو. وممكن كذلك نشوفو بطريقه اخرى. ها انت من 0 بلس لانفيني الا اختاريتي مثلا شي عدد كيف ما كان، الا اختاريت 5 كنلاحظ بان ناقص 5 نابارتيان با لهاد الانترفال، دونك نو فيريفي با سيت كونديسيون. لا كونديسيون الثانيه هي اللي مختلفه. خاصني نحسب اف ديال موان اكس، خاصني نحسبها. كتعوض اكس بموان اكس وتشوف الكالكول شنو غيعطيك. الا عطاك اف دو اكس كتستنتج بان لا فونكسيون اف بير، ولا عطاك موان اف دو اكس كتستنتج بان لا فونكسيون هي امبير. وضروري ما خاصنا نشوفوا هاد لي دو كونديسيون. التلاميذ بزاف في النهار ديال الامتحان شنو كيجيو غير كيشوفوا هاد لا كونديسيون الثانيه والاولى كينساوها، بينما الاولى راه في الاصل راه كتكون ساهله. اذا لا بروميير كيسيون عطاوني اف دو اكس هي لا فالور ابسولو دو اكس موان 1 سور اكس كاري. لا فالور ابسولو ما عنديش فيها مشكل، ولكن تيكون المشكل بالدينوميناتور. دونك خاص الدينوميناتور يكون ديفيرون زيرو، هي اللي كتبت هنايا. ملي كتكون اكس كاري ديفيرون زيرو يعني المعنى ديالها اكس خاصو يكون ديفيرون زيرو. انا راه بحال كتحل المعادله. شنو هو هاد الانترفال هذا؟ هو ار ايطوال. كنلاحظ بان ار ايطوال لو سونتر ديالو هو زيرو، دونك il vérifie لا بروميير كيسيون. كنكتب المصحح تنقولو دونك pour tout x appartient à r étoile on a moins x appartient à r étoile. تنكتبلو القاعده التعريف. دابا غندوز نشوف لا كونديسيون الثانيه، يعني خاصني نحسب اف ديال موان اكس. دونك انت فين ما عندك اكس غتعوض بموان اكس بحال هكا. حنا كنعرفوا بان موان اكس لا فالور ابسولو ديال موان اكس هي اكس، دونك كنعوضها بالقيمه ديالها. موان اكس كاري هي اكس كاري. اش كنلاحظ بان هذه حتى هي اف دو اكس. دونك اش كنستنتج؟ لا بروميير كونديسيون هي محققه، الثانيه كذلك فيريفي، لقيت اف دو اكس، دونك اون كونكلو كو اف ايت اون فونكسيون بير. دونك هذه هي الطريقه باش كنجاوب على لا باريتي. لا كيسيون الثانيه عطاوني هاد لا فونكسيون سي اون فراكسيون فيها الدينوميناتور، يعني خاص يكون دينوميناتور ديفيرون زيرو، يعني كتشوف بحال هكا. هنايا راك بحال كتحل المعادله، دونك راه ممكن تستعمل دلتا ولا تستعمل لا فاكتوريزاسيون ولا تستعمل تجاوب عليها ديريكتومون. انا هنايا اختاريت ندير لا فاكتوريزاسيون لانها سهله، واخا راهما لي 3 ميثود كاملين راهم ساهلين. اذا درت هي اكس موان 1 فاكتور ديال اكس بلس 1 لانها اون ايدونتيتي ريماركابل. دونك اكس موان 1 غتكون ديفيرون زيرو اي اكس بلس 1 ديفيرون زيرو. هنا كاين شي واحد اللي غيقول لي مسيو خاص يكون هنايا او، غنقول له لا هنا خاص تكون اي. علاش؟ لاني خدام ديفيرون. هادي غنشوفوها مزيان العام الجاي في سيزيام. ملي كتكون ايكال كيكون هنايا او، ولكن حيت دابا عندي ديفيرون عليها درت هنايا اي. واللي خاف يتلف ممكن يخرج من هاد لي زاكولاد ويخدم يحل المعادله ابار، وعاد من موراها يجي في الاخر ويعطينا مجموعه تعريف. دونك نكمل عادي، يعني اكس ديفيرون دو 1 اي اكس ديفيرون دو موان 1. انا لقيت دابا دي دو اف، دونك هما لي اكس كي ابارتيان ا ار صوف نقص الواحد ونقص ناقص واحد. دونك هو هاد الانترفال هذا. كتلاحظ بان هاد الانترفال حتى هو لو سونتر ديالو هو زيرو، او بعباره اخرى الا اختاريتي اي عدد من هاد الانترفال غتلقى لوبوزي راه كاين الا فكرتي اي عدد. دونك كنستنتج بان لا بروميير كونديسيون اي فيريفي. غندوز لا دوزيام كونديسيون بنفس الطريقه، غنعوض اكس موان اكس.
كتلاحظ موان اكس او كاري غتولي اكس او كاري، وهنا موان اكس غتبقى موان اكس. انا غنستعمل واحد القاعده اللي كيقول لك هاد الموان اللي كيكون في النيميراتور ممكن نديرو امام الكسر بحال هكا. هي ليدي اللي غادي ندير. اش كنلاحظ دابا تكتبات على شكل موان اف دو اكس. وشنو هي موان اف دو اكس؟ كنستنتج بان لا فونكسيون اي امبير. المثال الثالث عطاوني لا غاسين، هنايا غاسين دو اكس بلس 1. كيف ما كتعرفوا ملي كتكون لا غاسين خاص هادشي اللي وسط لا غاسين خاصو يكون بوزيتيف كيف ما كتبت هنايا. وشنو هو هاد الانترفال؟ هو 0 بلس لانفيني. ار بلس هي 0 بلس لانفيني. كنلاحظ في هاد الانترفال هذا بانه نو فيريفي با لا بروميير كونديسيون. علاش؟ لان الزيرو ماشي هو لو سونتر. او ممكن باش نشرح مزيان المصحح غادي نختار واحد. هنايا مثلا غنختارو 3. ممكن تختار اي عدد. هنا اختاريت 3. ياك 3 ابارتيان 0 بلس لانفيني، ولكن ناقص 3 n'appartient pas 0 plus l'infini. Donc la première condition n'est pas vérifiée لأن la première condition كتقول لك إلا اختاريتي أي عدد من دو اف خاص لوبوزي ديالو يكون حتى هو كينتمي، ولكن أنا هنا اختاريت 3 ولقيت لوبوزي ديالو ما كينتميش. دونك بلا ما كندوز نفيريفي لا دوزيام كيسيون لا دوزيام كونديسيون، هنايا كنستنتج مباشرة بأن لا فونكسيون اف راها ني بير ني امبير. ندوز دابا لا كاتريام كيسيون. لا كاتريام كيسيون عطاوني هنايا ان بولينوم. كيف ما كتعرفوا لو بولينوم دو اف ديالو هي ار، ساهله وصافي. و ار راه دائما لا بروميير كونديسيون كتكون فيريتي. دابا غندوز نحسب اف ديال موان اكس. ملي كنعوض اكس بموان اكس، هنا موان اكس او كاري غتولي هي اكس او كاري، البلوس مع الموان غتولي موان اكس موان 3. ولكن كنلاحظ هادي ما كتشبهش الاف. علاش؟ لان عندك هنايا بلوس وهنا عندك موان. كاين اللي غادي يقول لي دونك نعملو بموان. كتلاحظوا ثاني الا عملتي بالموان غيتزاد لك واحد الموان هنايا، وهنا الموان ما عندكش، وهنا راه كاينه موان غتولي بلوس. دونك هنايا هاد اف ديال موان اكس كتساوي بحال هكا. هنايا غنتبرو كما غنلقى ما ندير. دونك اف ديال موان اكس لقيتها ما كتساويش اف دو اكس وما كتساويش ناقص اف دو اكس. اذا شنو غنستنتج بان لا فونكسيون اف حتى هي راها ني بير ني امبير، حيت هنايا واخا لا كونديسيون الاولى راها فيريفي ولكن لا دوزيام كونديسيون لقيتها ني با فيريفي. دونك لا فونكسيون راها ني بير ني امبير. ندوزو لا كيسيون 5. لا كيسيون 5 فيها لا فالور ابسولو. واخا كتشوف لا فالور ابسولو راها ساهله، غنستعملو غير القاعده اللي ذكرتكم بها قبيل. بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون ديال لا فالور ابسولو كيف ما قلت لكم ما كاينش مشكل في لا فالور ابسولو بالنسبه للدومين ديفينيسيون. علاش؟ لان اي عدد اختاريتيه ممكن تحسب له ليماج ديالو. دونك دو اف هي ار. دونك لا بروميير كونديسيون اي فيريفي. دابا غندوزو لا دوزيام كونديسيون. انا خاصك تتبع معايا في الكالكول. فين ما عندك اكس غتعوضها بموان اكس بهذا الشكل هذا. اذا كيف ما قلت كنستعمل غير هاد القاعده هادي. لا فالور ابسولو ديال موان اكس هي لا فالور ابسولو دو اكس. شنو غادي نجي ندير هنايا؟ هنايا غنعمل بناقص. تلاحظ معايا عملت بناقص، حتى في هذه عملت بناقص، وغنطبق هاد القاعده هادي. دونك هاد الموان غيتحيد دابا. دونك غندير لاحظ ها هو الموان تحيد، وحتى هنايا هاد الموان هذا ها هو مبقاش. كنلاحظ بانني قربت شويه للجواب. انت هنا يعني اكس بلس 1 هو الحد الثاني و اكس موان 1 هو الحد الاول. شنو غادي نجي ندير؟ هادو غادي نقلب لهم الترتيب ديالهم. غير انتبه ملي غتقلب الترتيب كتاخذ ليكسبرسيون بلو سين ديالها بالاشاره ديالها. دونك هذا ملي غنجيبو هو الاول غتمشي مع هذا الناقص، وهذا حيت ما عنده والو يعني كاين بلس. انت ولات على هذا الشكل هذا. اذا انت قربت. شنو عندي المشكل؟ عندي المشكل في الناقص. هنا عندك موان، هنا عندك بلس، وثاني هنا عندك موان، هنا عندك بلس. دونك شنو هي ليدي؟ غنعاود نعمل بناقص. ملي غتعمل بناقص انت لاحظ هذه ولات زائد. هنايا راه كاين واحد الخطا، هنا خاص تكون ناقص حيت هنا عندك زائد. دونك ملي غتعمل هذه غتولي ناقص. دونك ليش غتولي كتشبه الاف دو اكس. دونك كتساوي ناقص اف دو اكس. ونستنتج بان لا فونكسيون اي امبير. ندوزو لاخر مثال هو اف دو اكس كتساوي سينوس اكس ناقص اكس كوسينوس اكس. كذلك هنايا واخا هاد لي فونكسيون تريغونوميتريك راه ما فيهمش مشكل. اولا دي دو اف ديالهم هي اف لان السينوس ديال اي عدد ممكن يتحسب. كذلك بالنسبه للكوس. لا بروميير كونديسيون راه سهله كاينه. دابا غندوز لا دوزيام كيسيون اللي فيها الكالكول. بنفس الطريقه غنعوض الاكس بموان اكس على هذا الشكل. عندي القواعد ديال السين والكوس. سينوس موان اكس هي موان سينوس اكس،
هنا عندك الموا مع الموا هي بلس، وكوسينوس موا اكس هي كوسينوس اكس. هادو كاملين قواعد عندك بالنسبه للدرس ديال التريغونومتري. كنلاحظ انا قريب للجواب. الا كانت عندك اف دو اكس كتشبه لهاد الاكسبرسيون، الفرق اللي كاين هو في لو سين هنا اوبوزي. انت لاحظ هنا كاين بلس هنا كاين موا، هنا كاين موا هنا كاين بلس. شنو غادي ندير؟ بحال قبيله غنعمل بالموا. ملي غتعمل بالموا شنو غتلاحظ؟ هذه هي اف دو اكس. دونك لقينا اف ديال موا اكس كتساوي موا اف دو اكس، وكنستنتج بان لا فونكسيون اي امبير.